مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع وصفه كيحمقوا عليها الصغار والكبار، مكوناتها بسيطه وتكفي جميع افراد عائلتك. غتشوفوا معايا الشاورما بطريقه سهله وبسيطه، وحتى كيفيه تحضير الخبز التورتيه. ما تنسوش كيف ما ديما دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. كي قلت لكم اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع الشاورما. اول حاجه غنبدا بها هي الخبز اللبناني المعروف بالعيش. غنحتاج ل 400 غرام ديال الدقيق الابيض نوعيه جيده او 4 كيسان عنبه. هنا عندي رابعه ديال الماء 250 ملل. عندي هنايا 60 ملل ديال الزيت نباتيه، يعني ربع كاس عنبه ديال زيت نباتيه، وشويه د الملحه ومعلقه صغيره ديال الخميره كيماويه. في الطنجره غندير الماء هذيك 250 ملل اللي قلنا، والزيت نباتيه وشويه د الملحه حسب الذوق. غنخليهم حتى يغلاو. بما غلا ليا الماء انا غنوجد الدقيق ديالي، غنضيف له هاد الخميره وغنخلطهم مزيان. شوفوا معايا هنا الماء طاب وغلا، غنطفي عليه باش نضيفوا الدقيق. نضيفوه دفعه وحده على الدقيق وتحركوا مزيان هاد الخليط حتى تولي عندكم كره وحده. غير كتاكدوا منه شويه برد طفى وكتكملوا العجين بيديكم. معايا لنا العجين جمعته بلا ما تدلكوه. اون فوا كيتجمع صافي شوفوا كيجي رطب. انا غنديرو في السلوفان وغنحسب عليه ربع ساعه يرتاح ونرجع ان شاء الله. وبالنسبه للحشوه عندي هنايا صدور الدجاج قطعته طريفات صغار، عندي بالضبط 400 غرام. وهنا بصله كبيره قطعتها طريفات صغار. لا موطارد غنحتاج لا موطارد، الصوجه، الملحه، الابزار، السكينجبير. العطريه ديال الشاورما راه ولات كتباع بزاف عند بائعي الحلويات، وهذا عندهم جميع انواع العطريه. وعندي هنايا الثومه بودر. وغنحتاج كذلك السالاد فيرت الخس ووحده خياره، وكذلك غنحتاج الطوماط سوريز عندي هنا كميه، وواحد لاصوص اللي غنقادها بدانون مسوس بدون سكر، وكورنيشون والخيار. وفي التالي غنحتاج كميه من الفرماج الاحمر حسب الرغبه ديالكم. في المقله غندير 2 معالق كبار ديال الزيت النباتيه، غنخليها تسخن. بصله خليها تشحر ليا شويه، عاد بما نزلت عاد نضيف ليها الدجاج. هاي هنا البصله تشحرات وطاحت. انا باغا ننزل الدجاج، الطريفات ديال صدر الدجاج غنشحرهم مزيان ونضيف لهم العطريه. في هذه المرحله انا نقص على البوطه بزاف، وغنضيف الملحه والتوابل من حسب الذوق، وحاولوا ما تكثروش باش غنضيفوا لها المطار. وغنضيف ربع معلقه ديال الابزار ماشي بزاف، والسكينجبير نص معلقه صغيره. وعندي العطريه الشاورما غنضيف ليها معلقه صغيره عامره. شوفوا معايا كتنكهها وكتجي زوينه. ورشيشه ديال الثومه بودر، وغنضيف ليها معلقه صغيره د لا موطارد بومبي عامره. نضيف دابا معلقه صغيره ديال الصوجه خفيفه غير شويه باش تعطيني لا كولور واللذه. غنحركها مزيان وغنغطي عليها ونخليها حتى يطيب مزيان الدجاج
والدجاج اصلا صدر الدجاج راه دغيا كيطيب. دازت ربع ساعه. شوفوا معايا العجين كيجي رطب وخفيف وما كيعذبش. انا نقسمو، نحاول نقسمو ونقسمو على 12. تحاولوا تغبروهم مزيان بالدقيق. وغنبقى حتى نكمل الكويرات كلهم اللي عندي. بعد ما رشيت عليهم الدقيق مزيان غنغطيهم واحد شويه، واحد 10-15 دقيقه ونرجع لهم ان شاء الله. بعد ما دازت 15 دقيقه انا خديت الكريسه ديالي درت فيها بزاف ديال، رشيتها مزيان بالدقيق وغنبدا نقرصها. حاولوا ما تدوروهاش هكا نيشان، بقاو تدوروا غير بشويه بشويه باش تعطيكم الشكل دائري. نتوما كتقرصوا نتوما كدوروا. شوفوا معايا انا رققتها بزاف حتى كيبان لكم سطح العلم. هنايا انا كنت دايره المقله ديالي سخنات، انا كنطيب وانا تنقلب فيها، ما نخليهاش تحمر، غير شويه ونقلبها. غير كيبانوا لكم هاد الفقاعات كتقلبوها. شفتوا بقاو كتقلبوا فيها باش ما تحرق ليكمش. بعد ما طابت انا كنت ديجا موجده هاد الزيف شويه غليظ، غنغطي عليها. انا بالنسبه ليا غنقرصهم كلهم، غنطلقهم كلهم، عاد غنبدا نطيب فيهم. وانتوما ليكم الاختيار، الا كان عندكم شي حد كيعاونكم ماشي مشكل، نتوما كتطلقوه ولا زعما اللي كيعاونكم يطيب. راه ما كيشدوش الوقت في الطياب، دغيا كيطيب. شوفوا معايا انا هنايا وجدت العناصر كلها باش نبقى الطاكوز ديالنا. العيش اللبناني، وهنايا هذيك الحشوه ديال الدجاج شاورما، طوماط سوري اللي غسلتها، سلطه فيرت حتى هي، وهذه لاصوص اللي ان شاء الله غنقادوها باش نرافقوا بها هاد الشاورما. شوفوا معايا العيش كيفاش كيجي، شوفوا كيجي زوين ورطب، كيجي غزال وخفيف. بالنسبه لهذا العيش تقدروا توجدوا كونتيتي كبيره وتحتفظوا بها في الكونجيلاتور، ولو لقيتها اللي تبغيوها كتجبدوها وكتقادوا. نوجدوا دابا هذيك لاصوص. عندي هنايا خياره اللي وريتها لكم قبيلات، نقيتها وحكيتها في الحكاكه رقيقه. وهنا عندي الكورنيشون، 4 ديال لي كورنيشون حتى هما حكيتهم في الحكاكه رقيقه. غنضيف لهم شويه د الملحه حسب الذوق، وشويه ديال البزار راس المعلقه ماشي بزاف، وغنضيف لهم الحامض. انا غندير معلقه صغيره د الحامض، نتوما على حسب الذوق ديالكم. اللي كيبغي الحامض يكون باين النكهه ديالو يقدر يدير معلقه كبيره. وهنا 2 دانون ناتور. هاد لاصوص راه كتجي لذيذه بزاف. غنخلط هاد المكونات كلها حتى تنسجم ليا. ندوزو دابا نشكلو الشاورما ديالنا. غناخد هنايا طريفات ديال الخس وغندير الحشوه
طالعه منها نكهه زوينه ديال الشاورما. وندير شويه ديال الفرomاج هكا. انا ما بغيتش ندير مايونيز ولا هذا، بغيت يجي شويه خفيف صافي. وغنلوي وغنزلو على جنب. انا كنطوف في هذه المرحله انا دايره الفران ديالي يسخن باش غندخلهم غير شويه بين ما داب لي داك الفرماج ونخرجهم. نتوما الا بغيتو ديروه في بانيني اللي يعجبكم. سخنت الفران ديالي على 180 درجه الفوق والتحت. درت فيه هاد لي شاورما ديالنا وتبتهم بدي كوردون. كوردون قسمته على جوج باش تبتو شويه صافي. وغنديرهم شي 10 دقائق ماكسيموم. غير يذوب ليا الفرماج، ماشي حتى 10 دقائق، غير يذوب ليا الفرماج ويتحمر شويه ونحيد. شوفوا معايا الشكل النهائي الشاورما ديالنا ديال اليوم. انا زينتها هنا بطوماط سوريز، وهذه لاصوص اللي وجدنا قبيلات راه كتجي زوينه وخفيفه ولذيذه بزاف. وغير ب 400 غرام ديال الدقيق. شوفوا تبارك الله شحال عطاتنا كميه مهمه وعائليه تقد جميع افراد العائله وبالصحه والراحه. وما تنساوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. انا غنحل لكم وحيده باش تشوفوها معايا كي كتجي من الداخل. شوفوا، ومع هاد لاصوص راه كتجي لذيذه بزاف ومنعشه. والى فيديو قادم ان شاء الله.